طلاق أنانت أمباني بسبب شخيره المتواصل. في واحدة من أكبر المفاجآت التي هزت الأوساط الاجتماعية الهندية، انتهى أغلى زواج في العالم بين أنانت أمباني الابن الأصغر للملياردير موكيش أمباني وزوجته نيتا بسبب سبب غير متوقع وصادم: شخير أنانت المتواصل. كانت تكلفة زفافهما الفاخر تقدر بملايين الدولارات، حيث حضر الحفل نخبة المجتمع وأشهر الشخصيات العالمية. ولكن لم يكن أحد يتوقع أن شخير أنانت الذي تحول إلى كابوس يومي لنيتا سيكون السبب في إنهاء هذا الزواج الباهظ. حاولت نيتا التأقلم مع الوضع وانتقلت للنوم في غرفة منفصلة، ولكن دون جدوى. ومع مرور الوقت تدهورت العلاقة بينهما لدرجة لا يمكن إصلاحها. العالم يتساءل الآن: هل يمكن أن يكون الشخير هو السبب الوحيد وراء هذا القرار، أم أن هناك أمورا أخرى لم يتم الكشف عنها؟ وكيف يمكن أن ينتهي أغلى زواج في العالم بهذا الشكل؟ الأنظار تتجه نحو العائلة لمعرفة المزيد من التفاصيل حول